عندنا واحد ليكزارسيس اخر دونك اكستري في واحد ليكزامان ديال 2018 2019 سيسيون ديال الراتراباج. دونك لو شيما راه هو هذا، راه شفناه في ليكزارسيس ما نعاودش نشرحو مازال. دونك تو سامبلومون غادي نمشيو لا كيستيون الاولى اللي هي هي كالكول دو لاتونسيون او بورن ديال ار 2. دونك هذه لاتونسيون هذه تو سامبلومون غادي نستعمل لا مايل اللي هي هذه، وغادي تبدا لي كالكول ديالك، وفي الاخر غطيح في واحد ديفيزور دو طونسيون. دونك ممكن تستعمل ديفيزور دو طونسيون ديريكتومون غادي تجبدها، سينو لا مايل غادي ترجعك ميم ريزولتا غتعطيك. دونك لابليكاسيون نيميريك غتعطيك بلي يو ار 2 هي لا طونسيون بورن دو ار 2، دونك كتساوي 9.46 فولت. دونك بسيط. دونك لا كيستيون بي هي لا طونسيون بورن دو ار 2، غادي نمشي لا مايل دو ار او عفوا دو ار او. دونك غنمشي لا مايل 2، لا مايل 2 هي هادي، وغادي نكتب لا لوا ديالي. دونك لا لوا هي ار 1 فوا اي 1 موان اي فوا ار او بلس دونك في بي او est égal à 0. Donc IB presque est égal à 0 alors que A est égal à IE. دونك توجور كيكون عندك هاد المعطيات هادو كل مره وكيفاش هما، مي خصك ترد لهم البال. دونك ار او ولا يو ار او هي لا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستونس ار او est égal à I1 plus I1 fois R1 plus VBE. دونك في لي دوني حنايا راه عطاونا في او بي ما عطاوناش في بي او، دونك خصنا نزيدو لو موان. دونك فاش كتقلب هادو بحال لا غولاسيون دو شا، فاش بحال فيكتور فاش كتقلبهم كتزيد لو موان. رد البال في لي دوني عطانا في او بي وعطاه لينا بوزيتيف، وحنا عارفين بلي هاد لو تيب ديال الترانزستور الفي بي او ديالو راه تيكون نيجاتيف. فاش تيكون هاد الخارج هنا في بي او ديالو تيكون نيجاتيف، وعطانا هما في لي دوني عطاونا في او بي او بوزيتيف هي 0.7، مي في لا رياليتي خصك تزيد واحد لو موان حيت حنا كنقلبوا على في بي او. سي بون داكوغ. دونك تو سامبلومون غادي نعوض اي بالقيمه ديالها اللي هي R1 fois R1 sur R1 plus R2 fois VCC، donc moins 0.7. راه I1 هي اللي كتساوي هادشي. فوالا في الاخر غادي نلقى U R E كيساوي 1.838 فولت. دونك نمشيو لا كيستيون سي، وغادي نلقاو تو سامبلومون ار او شحال كتساوي، حيت عندنا ديجا هاد لا لوا دوم وعندنا ار وعندنا اي غادي نجبدو، وعندنا اي عندنا يو ار او وعندنا اي، دونك غادي نجبدو ار اللي هي كتساوي اونفان 1.838 كيلو اوم. لا كيستيون دي غادي نمشي لا مايل 3. لا مايل 3 هي هادي الكبيره هادي شاده كل هاد الربعه ديال شاده هاد لا طونسيون هادي، وشاده في سي او، وشاده هاد لا طونسيون اي ياك، وشاده في سي سي. وغادي نكمل غنكتب لا مايل ديالي كيما هي. دونك في سي او تيكالا موان في او سي، راه حتى هادي عطاها لينا مقلوبه، دونك خصك تزيد واحد لو موان. رد البال توجور كترد البال لو تيب ديال لو ترانزستور والمعطيات اللي عطاك، راه بعض المعطيات غير واحد لو موان كيدوخ لك كلشي داكشي. الوغ لا لوا ديما يلا راه باين وواضح جوستومون. دونك قال لك هنا غادي تكالكولي او ماكس، دونك هذيك لا فالور اللي ما يمكنش، ماشي اللي ما يمكنش وانما اللي ما خاصش هاد او ديباسيها. دونك حنا عندنا في لو ترانزستور عارفين بلي راه كيجي واحد لو كورون هنايا وكنتحكموا فيه باش يدوز لهنايا. دونك لا كونتيتي اللي كتدخل هنايا كنتحكموا فيها وكنعرفوا شحال يقدر يدوز هنا، ولكن في واحد لانستون صافي ما يبقاش مازال يزيد،
دونك نقدروا نزيدو نقدروا نقصوا، ولكن فاش كيوصل للساتوراسيون دونك دوك لو كورون كامل اللي كان هنا صافي راه خلاص كيدوز كامل. دونك في هذا لو كا هادي ما يمكنش تزيد الا زدتي في لا ريزيستانس ولا نقصتيها ولا بحال دونك فاش تيكون لو كورون داكشي اللي عطا الله هنايا صافي راه كيدوز. دونك ما يمكنش مازال تحكم في هاد لا طونسيون الا تحكمتي في لا ريزيستانس، ولكن عندنا حنايا ريزيستانس ماشي فاريابل. دونك في لا غولاسيون في لا فالور اللي ما يمكنش هادي ديباسيها هو فاش كنوصلوا للساتوراسيون. دونك يعني في سي او فاش كيكون في سي او كيساوي في سي او ديال ساتوراسيون. دونك تو سامبلومون غادي نستعملوا لا لوا ديماي وغادي نعوضوا هذه في سي او بفي سي او دو ساتوراسيون، ماشي هذاك اللي كالكلينا ولكن ديال ساتوراسيون، وغادي تعطينا هذه لا فالور اللي ما يمكنش ديباسيها، ما يمكنش ديباسيها اصلا، حيت كتوصل للساتوراسيون لو كورون اللي كيدوز هنايا كيبقى فيكس ولا لا ريزيستونس ديجا هي راه فيكس. فوالا كتبقى حتى هاد لا طونسيون اللي هي فيكس. دونك اي ماكس كتساوي في سي سي موان ار يو ار او موان في سي او ولا في او سي دو ساتوراسيون. علاش هنايا في سي او؟ عرفتينا راه كاين في سي او ولكن هو عطانا في او سي، داكشي علاش توجور كتلقى ديك لي موان اوتوماتيكمون خصها تلقى تكون بلس ياك، ولكن فاش قلبت هادو ولات موان. باين غادي نعوضو غادي نلقاو بلي هاد الاو ما يمكنش ديباسي واحد لا فالور ديال 9.962 فولت. دونك غادي نمشيو عاوتاني واحد ليكزيرسيس. دونك سي لو ديرنيي ليكزيرسيس ديال اكستري في ليكزامان ديال 2018 2019 سيسيون برينسيبال. دونك فيه دو سيركوي دونك فيهم دي ديود. لا كيستيون الاولى هو قال لك خصك تعطي ليطا ديال لي ديود دونك واش باسونت ولا بلوكي، مي قال لك فقط غير دوني. دونك ما قالكش لا ديتيرميني ولا كالكولي، الوغ كو غادي تستعمل الذكاء ديالك وغادي تجبدهم هكاك وغادي تشوف الطريقه كيفاش غادي تشرحهم نتايا. مي سي سامبل باغ اكزومبل في لو شيما 1 دونك هذا اشنو عندي؟ قلت بلي دي 1 اي بلوكي. علاش؟ كار لو بوتونسييل اون ا اي بلو غران كو لو بوتونسييل اون بي. بارك نشرحوا هادي. قلت دي 1 بلوكي، هادي راه بلوكي، وواحد لا دوني اللي هي دونك تري انتريسون هي قال لك راه توت لي ديود سونتي ديال. دونك فاش كتكون باسونت كتكون واحد انتريبتور فيرمي، فاش كتكون بلوكي كتكون انتريبتور اوفير. دونك الا كانت ايديال دونك راه قالك في لي دوني بلي راه ايديال. دونك شوف مزيان فاش كتجي هاد لا طونسيون هنا دونك في لو ديبار دونك نفترض بلي عندنا شي انتريبتور هنايا ويلاه سديناه. في لو ديبار كانت عندنا هنايا الزيرو، في لو ديبار قبل ما نسدو الانتريبتور كانت الزيرو سي بون. دونك لو بوتونسييل هنا كيساوي زيرو. فاش سدينا الانتريبتور جات لو 5 فولت، ما كاين لا ريزيستانس لا والو، دونك لو 5 فولت كلها غادي تدوز هكا، وغتلقى بلي لو بوتونسييل في لا نود كبر من لو بوتونسييل اللي كاين في الكاثود ديال لا ريزيستانس ديال لا ديود. الوغ فاش كتكون هذيك لا ديفيرونس دو بوتونسييل لا ديود كتكون باسونت. ضروري باش تكون لا ديود باسونت اوبليغاتوارمون خاص لو بوتونسييل اللي كيكون في لا نود خصو يكون كبر من البوتونسييل اللي تيكون في الكاثود. دونك هادي ايفيكتيفمون دونك اوبليغاتوارمون هادي خلي تكون باسونت سي بون. دونك فاش كتكون هاد باسونت بما ان راه ايديال دونك كنحيدو هاد لا ديود كنردو بلاصتها انتريبتور فيرمي، هادي كتبقى في الاخر بحال واحد لو فيل. دونك هاد داك 5 فولت اللي كانت هنا كتولي هنا. يلاه رد معايا دابا البال. فاش دابا هنا لحد الان عرفنا بلي لو ا فيه 5 فولت، لو بوتونسييل هنا هو 5 فولت. كتجي هاد لو 4 كدوز سميتو لهاد لا ريزيستونس اللي فيها 2 كيلو، من طبيعة الحال راه غادي تنقص. اللي نفرض كاع ما نقصاتش جات هاد الكاتر كامله دازت هنا وصلت هنا. دونك شوف الانود ديال هاد لا ديود دي ا فيه 4 فولت،
باغ اكزومبل راه غادي يكون قل، مي اللي نفرض ان هاد 4 فولت كلشي دازت، ما نعتبرش كاع كاين هاد لا ريزيستونس. اوكي دونك دازت ال 4 فولت حتى لو بوين بي وقفت هنا. مي باش تكون هاد لا ديو دي ان باسونت راه اوبليغاتوارمون خص هاد البوتونسيال اللي كاين هنا في لو بوين ا اللي كاين في الكاتود خصو ضروري يكون قل من هذا. دونك راه ديجا هو بعدا كاينه 5 فولت هنا، وكاينه هنا دونك كاينه هنايا 4 فولت. الوغ هادي راه بلوكي، ما يمكنش يدوز. دونك هادي كتبقى بلوكي تو سامبلومون. فاش كيكون بلوكي لو كورون اللي كيترافيرسيها راه كيساوي زيرو، وهادي كانت باسونت، يعني كاين هنايا واحد لو فيل. الوغ لو كورون اللي كيترافيرسي هادي راه هو نفسه اللي كيدوز في هاد لا ريزيستونس. دونك غادي نجبدوه بلا لوا دون سي سامبل. دونك هنايا غادي دي 2 باسون داكشي اللي شرحت دابا، و اي كيساوي 5 فولت على هذيك القيمه ديال لا ريزيستونس كتعطينا 5 ملي امبير. دونك لو كورون كي سيركول دون لا ديود دي 2، و لو كورون اللي كي سيركولي في لا ديود دي 1 راه نول. كندوزو لو شيما 2 مزيان. الوغ غادي نعتبروا عاوتاني بلي هاد لو 10 فولت دازت هنا ونقصات باغ اكزومبل، نفترضوا كاع نقصات بجوج فولت ولا نقصات كاع حتى بخمسة ياك، ووصلت عند هاد لا ريزيستونس هادي حيدات لينا مثلا 5 فولت. هادي غير سوبوزيسيون. ما دونك سوبوزيسيون غادي نفترضوا بلي راه هاد لا ريزيستونس حيدات 5 فولت، بقات عندنا هنايا 5 سي بون. والكاتود ديال هاد لا ديود دي 2 اللي هي لاماس، يعني راه في الكاتود ديالو كاينه 0 فولت. دونك باين كاينه 0 فولت، وهنا كاينه 5. دونك هادي راه غادي تكون باسونت، حيت البوتونسيال اللي كاين في لانود كبر من البوتونسيال اللي كاين في الكاتود. سي بون. هنا كاينه 5 فولت. لين فريض عاوتاني هاد لا ريزيستونس راه غادي تجي شويه وغادي يدوز هنا، حيت كاين هنايا لو موان، دونك غادي يدوز في هاد لو سونس هذا. مي شوف لو كورون فاش غادي يوصل هنا وغادي تولي هادي باسونت، غادي تولي عباره عن فيل، واحد لو فيل ياك باين فيل. دونك شنو هي الخاصيه ديال لو كورون؟ ديما كيختار الطريق اللي هي سهله. واحد الطريق فيه اون ديود، فيه باغ اكزومبل اون ريزيستونس، ولا كيما كان هذا المستقبل، هو كيخليه كيمشي يدوز في ديك الطريق السهله اللي عباره غير عن فيل باش تكون لا سيركيلاسيون ديال الكورون. دونك كيدوز هنا كيلقى هنا كاين غير فيل كيدور كامل، كيجيب الدوره على لو سيركوي. ما يمكنش يدوز هنا حيت كاين هنا ريزيستونس وكاين هاد الديود. علاش غادي يدوز؟ الوغ لو بوتونسيال اللي غادي يكون هنا غيكون زيرو. دونك كيما كانت القيمه ديال لو بوتونسيال اللي وصلت هنا راه اكبر من اللي غادي تكون هنا. دونك هادي راه امبوسيبل باش تكون باسونت. دونك اونكور اون فوا غادي تقول بلي دي 1 بلوكي، دي 2 باسونت. لو كورون اللي كيسيركيلي في دي 1 نول، و لو كورون اللي كيسيركيلي في دي 2 راه هو نفسه اللي دايز في لا ريزيستونس اللي كتساوي 4 كيلو اوم، وغادي تجبدها بلا لوا دوم اللي غادي تعطيك 2.5 ملي امبير. ومن طبيعه الحال لو كورون اللي كيسيركيلي في دي 1 اي نول. Voilà, donc c'est la fin et bonne chance à tout le monde.